السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا اليوم سيكون عن موضوع مهم، وهو ما الفرق بين السعال والعطس coughing and sneezing. في البداية لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أولا، ما هو السعال coughing؟ هو عبارة عن منعكس دفاعي وقائي بهدف تنظيف المجاري التنفسية وإزالة الأجسام والمواد الغريبة كالغبار والمخاط والإفرازات الرشحية التي قد تسد هذه الممرات أو تخرجها. إذن هو عبارة عن منعكس دفاعي، الغرض منه هو وقاية جسم الكائن الحي من أي أتربة أو مواد غريبة. ثانيا، ما هو العطس sneezing؟ العطس يتشابه مع السعال من حيث الهدف، وقلنا الهدف هو التخلص من الأجسام الغريبة وذرات الغبار، باستثناء أن حركة الهواء توجه إلى داخل التجويف الأنفي، وسبب حدوثه هو تخريش الخلايا الظهرية التي تبطن المجاري التنفسية العليا، وخاصة ممرات التجويف الأنفي، وإثارة مستقبلات الغشاء المخاطي للأنف وتهيجها. هذا هو الفرق ما بين السعال والعطس. نرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذا الموضوع، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، ولكم